السلام عليكم، معاكم عمرو مصطفى. هنتكلم النهاردة عن برنامج اللوميون. يلا نبدأ. دي واجهة البرنامج. البرنامج بيتكون أول ما تفتحه من ستارت، اكزامبل، واللود سين والسيف سين. طب لو أنا فاتح البرنامج أول مرة مش هلاقي السيف سين. معنى كده إن أنا كنت فاتحه وهو بيقول لي أسيف ولا لأ. فوق في اللغة، تحت في الكمبيوتر سبيد، ودي حاجة مهمة جدا. كمبيوتر سبيد أكتر حاجة تهمنا فيه الجرافيكس كارد، وده كارت الشاشة اللي موجود عندي. كارت الشاشة لو هو موجود في النص كده معنى كده إنه هيشتغل بكفاءة عالية أو كفاءة متوسطة وكويسة بالنسبة لي. طب لو نزل أكتر هيشتغل برضه بس الكفاءة تبقى قليلة. طب بالنسبة للبروسيسور بتاعي لو حتى قليل بالشكل ده هيشتغل وهتبقى الكفاءة بتاعته عالية، عشان برنامج اللوميون الاعتماد الكلي بتاعه على كارت الشاشة مش على البروسيسور. طبعا الرامات 16 كويسة جدا، و8 برضه هتشغله مش هيبقى فيه أي مشكلة. طيب أنا أعرف دلوقتي كارت الشاشة بتاعي هيشغله ولا لأ. بطريقة بسيطة جدا، هكتب اسم الكارت بتاعي مثلا GTX 1050. ده اسم الكارت بتاعي. أنا عايز أعرف البنش مارك بتاعه، مثلا بدوس على البنش مارك بتاعي على 1050. من على الموقع ده. الموقع ده اسمه باس مارك. هيجيب لي الافريج G3D مارك. الرقم ده مهم جدا بالنسبة لي، وكل كارت ليه رقم زي ده. طيب انا اعرف دلوقتي ان انهي رقم هيشغل بس اللوميون. لو انا عندي 2000 هنا يبقى الكارت ده هيشغل لي اللوميون. طب لو انا عندي اقل من 2000 هيشغله بس هيبقى فيه تأثير على الكارت بشكل سلبي، انه الكارت ممكن يتحرق في اي وقت. فانا عندي 6000 دلوقتي، فده كويس جدا انه يشغل البرنامج بكفاءة متوسطة. يلا نرجع للبرنامج تاني. طيب تعالى نشوف العوالم اللي عندنا. في بلايند، في السانسيت، في النايت، وايت. انا عندي هنا جبال، فانا مثلا هنخش هنا. دي واجهة البرنامج بتاعي. طيب مبدئيا كده برنامج اللوميون من اسهل البرامج اللي ممكن الواحد يبدأ بيها ويتعلمها. ليه؟ علشان هما لما جم يفكروا يعملوا برنامج اللوميون فكروا انهم يسهلوا على الشخص اللي بيستخدمها. طبعا من اشهر الحاجات دلوقتي الجيمنج، العاب زي فورتنايت وبابجي، الحركة بتاعتها شبه الحركة بتاعت برنامج اللوميون. يعني انت لو بتلعب بابجي سهل جدا بالنسبة لك انك تتعلم برنامج زي اللوميون. ليه؟ علشان الحركة هتبقى هي. يعني انا لو بمشي لقدام بالدبليو فانا همشي برضو بالدبليو، لو بحود على يميني بالدي فانا نفس الكلام، طب على شمالي بالاي نفس الكلام، برجع لورا بالاس نفس الكلام. نفس بابجي بالظبط. لو انت متعود على بابجي تتعود على الحركة بتاعت لوميون بشكل سهل جدا. طيب انا عايز اطلع لفوق او انزل لتحت. الكيو بيخليك تطلع لفوق، الاي بتخليك تنزل لتحت. طب انا ماشي وعايز الحركة بتاعتي تبقى سريعة شوية، ادوس شيفت وانا ماشي. طب انا عايز ابص حواليا بالشكل ده، رايت كليك واسحب، هولد رايت كليك. ماشي، فتحت الواجهة بتاعتي خلاص. يلا بقى يعني عايزين نشتغل. نبص على شمالنا هنا هنلاقي الويزر واللاندسكيب والماتيريال والاوبجكتس. اول حاجة الويزر، يعني هتحكم ازاي او هتحكم في ايه في الويزر؟ اهم حاجة تتحكم فيها الشمس. هي فين الشمس؟
هنا بيتحكم في السان دايركشن، يعني اتجاه الشمس. هنا الشمال، هنا شرق، هنا غرب، هنا السان هايت ارتفاع الشمس. يعني لو عملت حطيتها بالشكل ده هيبقى كأنه غروب، لو حطيتها بالشكل ده أكنه شروق، لو كده أكنه في منتصف اليوم. يعني لو عملتها من اتجاه الشرق فأنا أكني كده باصص الشمال، وده اتجاه الشرق لسه الشمس بتطلع، وأنا عايز أوديها الناحية التانية بلفها بالشكل ده ناحية الغرب أكنها هيبقى غروب. تمام، ده بالنسبة للجزء بتاع الشمس. طب أنا عايز دلوقتي الجو يبقى بالليل، لما أنا بتحكم فيها هنزلها لتحت، الجو قلب بالليل. نطلع الشمس تاني. طب أنا عايز أتحكم في السحاب، أزود السحب، أقللها، أخفيها خالص، كل ده أقدر أتحكم فيه. طب إيه ده؟ ده الإضاءة بتاعت الشمس أو القوة بتاعت الشمس. الشكل ده بيبقى أقل، الشكل ده بيبقى أكتر. طب هل أنا عندي أنواع من السحب؟ أيوة، ممكن أختار أنواع مختلفة من السحب. فده بالنسبة للويزر، يعني ده أسهل جزء بالنسبة لنا. نخش على الجزء بتاع اللاندسكيب. الجزء بتاع اللاندسكيب بيقولك إنك ممكن تتحكم في الأرض بتاعة اللوميون، يعني ممكن ترفع الأرض في جزء معين، ممكن تنزلها في جزء تاني، ممكن تعملها فلات تسويها ببعض، ممكن تخليها بشكل غير منتظم، وممكن تنعمها بالشكل ده. بالكلام ده ممكن يفيدني في ايه؟ لو انا مهندس معماري، لو انا طالب معماري كمان، عندي حتة ارض والارض دي كونتور او على جبل، فانا ممكن انا عن طريق اللومين اللي انا اشكل الجبل ده بكل سهولة. عندي جبال بشكل سهل جدا. طب ايه كمان انا ممكن اعمله؟ انت ممكن تتحكم في المساحة اللي انت بتستخدمها والباور بتاعها او السبيد بتاعها. هنا ممكن ترفعها بسرعة، ممكن ترفعها هنا اسرع، ممكن ترفعها ببطء لو عايز تركز في جزء محدد. هنا لو دوستها هيخلي كله فلات، ممكن تراجع بالاندو. هنا لو عندي مابة موجودة اصلا ومعمول لها جبال او شكل معين، فانا ممكن ادخلها على طول. وهنا ممكن اعمل سيف للمابة وادخلها في جزء تاني او في فايل تاني. ده الجزء بتاع الارتفاعات. في جزء تاني بتاع المية، في جزء تاني بتاع المحيط. لو فتحت ده كده هتلاقي ان العالم بتاعي بقى فيه محيط، او كله بقى على شكل محيط بقى، بس عندي الجزيرة اللي انا عملت لها ارتفاع عندي. طبعا انا ينفع اتحكم الامواج كده، بقى عندي امواج، الويند سبيد. الويند سبيد بيتحكم في اكتر من حاجة، في وجود الامواج وفي سرعة المية. لو انا عندي نهر اخلي السرعة بتاعته عالية، لو انا عندي بحر مش لازم اخلي السرعة بتاعته عالية. الارتفاع بتاعه كده، طبعا انا عشان دوست ارتفاع عالي في اللي حصل اللي انا نزلت تحت المية. طبعا عشان يعني انا ملاحظ ان انا كل ما اطلع مش عارف اتحكم، فانا ممكن ادوس شيفت، هتلاقي العملية سموث شوية في الطلوع وفي النزول.
ده اتجاه الرياح بتاعي، انا عايز اخليه فين بالظبط. هتلاحظوا ان المية بتتغير، ده لون المية. طبعا دي تفاصيل، يعني تفاصيل جدا في برنامج اللوميون، مش لازم نبدأ بيها دلوقتي. ممكن نكمل، ممكن نقفل خالص المحيط. هنا الجراس، عايز اعمل جراس، هدوس. طبعا احنا مش شايفين، لكن لو قربت شوية هتلاحظوا ان فيه هنا كده مفيش، هنا فيه. طب انا عايز ارتفاعه يبقى اعلى، ممكن ازوده بسهولة جدا. ممكن اخلي فيه حتت موجود فيها وحتت مش موجود فيها. انا عايز احط طوب اوزع بشكل منتظم. هنا منتشر جدا، عايز طيب اكبر السايز بتاعه. طبعا عايز اخليه راندوم سايز، موضوع سهل جدا. طبعا طالع فوق الجبل، في اشكال مختلفة ممكن اضيفها. ممكن اضيف ورود، ممكن اضيف انواع تانية من الصخر. طب ده ممكن يفيدني في ايه لو انا طالب معماري وشغال على برنامج؟ لو انا مثلا عندي طبيعة الارض بتاعتي صخرية، فانا ممكن ازود في عدد الصخر، عشان مثلا لو اخدت انيميشن او اخدت صور معينة كل الكلام ده يطلع معايا. ممكن ازود ورود لو عندي طبيعة الارض بالشكل ده، على حسب طبيعة الارض بتاعي انا ممكن اخدم عليها. لو انا عايز ارسم على الارض بتاعتي او نقلل السايز، طبعا الباور بتاعي قليل عشان كده مش عايز يرسم. زودت دلوقتي. لو انا عندي الارض صحراوية فانا ممكن اعمل الجزء بتاعي صحراوي بكل سهولة. ممكن اختار، طبعا في اكتر من حاجة. في سويل، هو بيختلف طبعا اول ما نعمله. الموضوع بسيط جدا، مش معقد، سهل خالص يعني. طيب كده هيتبقى معانا الاوبن ستريت ماب، وهي حاجة مش متفعلة للأسف، أو مش متفعلة للناس اللي بتفتح عن خلال كراك. هنخش بعد كده على الماتيريال بتاعتنا، او الاول اوبجكتس. ليه؟ علشان انا ما عنديش اوبجكت احط عليه الماتيريال بتاعتي. في الموجود في الاوبجكتس اكتر من حاجة. هنا موجود في كل انواع الاشجار اللي ممكن تتخيلها. اشجار او نخل او صخور، اي حاجة من الطبيعة. هنا انواع العربيات، طيارات، مراكب، نفس الكلام. هنا الاصوات، لو عايز تعمل صوت معين او عايز تسمع صوت معين، صوت عربيات، ترين ستيشن، شوب. هنا الافكتات، نافورة راقصة، انواع مختلفة تانية. عندي نار، عايز احط حاجة شبيهة ليها بشكل سهل جدا. دخان، فوج، لو انا مبقاش شايف نهاية العالم بتاعي. هنا الأشجار، بس هي هنا أشجار متحركة. تمام. هنا اللايت
لو عايز احط اضاءات، هنا اضاءات ال IES مشهورة جدا في الماكس. هنا الحاجات اللي ممكن تكون الاوت موجودة في الاوت دور. هنا الاشخاص والحيوانات. هنا الحاجات اللي ممكن تبقى موجودة اندور زي الفرش، ديكوريشن ممكن يتحط جوه. وهنا حاجة مهمة جدا، هنا الامبورت. الامبورت بدخل من خلاله فايلات ال 3D جوه برنامج اللوميون. الفايلات ال 3D بتاعتي ممكن تبقى فايلات زي ايه؟ زي 3D Max، SketchUp، Revit، Cinema 4D. اي برنامج 3D ينفع ادخله جوه اللوميون. انا ممكن اجيب مثلا حاجة كانت معمولة هنا كده، مبنى زي ده. دلوقتي انا بقى عندي اوبجكت. طب انا عايز احرك الاوبجكت ده. في عندي 4 حاجات تتحكم في الخصائص بتاعة الاوبجكت: الموف، والسايز، هايت، والروتيت. طب انا خلاص اتحكمت في الاوبجكت اللي عندي. عايز ايه كمان؟ عايز احط له ماتيريال من عندي.